السلام عليكم، ça va؟ الصحة، لاباس؟ لاباس، الحمد خير، لله. عايش. ليه ما نكذبش عليك، ندور في الحومه هنا، واحد نعتوني عليك، قالوا لي ناس مليح، ناس طيبه، انت تخدم في ديوان التطهير. اي بابا. يا عايش، بالله ما نكذبش عليك، يعني احنا عائلة محترمه ويعني عندي خويا صغير نحب نطهره، تفهم فيا؟ يا بابا ونعتوني عليك وناس يا مليح. بابا، ديوان التطهير راهو نخدم في الصونيات يا بابا، مش تطهير نطهروا معناها في العباد. ما نكذبش عليك، تحب نعطيك تفتوفه نعطيك تفتوفه، juste كان تنجم، خويا صغير نحب نطهره، كبر شوية في العمر، ما حد ما حتى سبيطارات ما حاولش طهروا. ايجا وين وين، ايجا بابا، ايجا ايجا ايجا، ها. الزبي هذا الكل باش تطهروا؟ اش بيه؟ ها ما يطهرش؟ هذا باش تطهروا؟ شنو؟ برا بابا برا، إيه برا بابا برا بابا. تعبت، نحب نطهر. الصباح بابا برا. شبيه؟ برا، ربي معاك برا. شبيه؟ هاي يحب يطهر. برا ياسي ما بلاش. تستانس سامحني على بابا. الصباح. سامحني لحظة. برا يا بابا، الحومه كلت بالمهبله، برا. علاش؟ يا خويا، انا تطهير هذه نخدم في الصونيات يا بابا. شبيه ما يطهرش؟ هذه موظف دولة يا بابا، هذا باش تطهروا؟ هاك تخدم في ديوان التطهير، شنو يسيبوا التطهير؟ هذا باش تطهروا؟ شو وزارة الفلاحة نطهروا؟ إيه برا صاحبي، يعمل دوره برا. يعني 16 سنة ما طهرتش، تعبت. شبيك؟ صلي على النبي جاهر. خلينا نحكي، نعطيك حويجه، نعطيك حويجه وطهرهولي. يا ودي طهرهولك. يا زي. طهرهولك.